ليه أنا بحب حالات الدرجة السادسة والسابعة من الصلع الوراثي؟ لأن بيكون فيها تشالنج، بيكون فيها تحدي. ازاي ان انا من المنطقه المالحه الضعيفه القليله ديت ان انا اخد منها اكبر عدد من الجرافتات، وعلى نفس القانون بتاعنا ان انا ما اثرش برضو على المنطقه المالحه. قاعده رقم واحد في التجميل، مش عشان اصلح حاجه ابوظ حاجه تانية. فانا بيكون الهدف بتاعي ازاي اخد اكبر عدد من الجرافتات من غير ما اثر على المنطقه المالحه، وفي نفس الوقت ان انا ازاي العدد ده اوزعه على مساحه الصلع الكبيره ديت، بحيث ان انا اغطي اكبر مساحه بافضل كثافه بافضل شكل. اهم حاجه في عمليه زراعه الشعر مش بالخط الواطي ولا بالسبعه المقفوله اطلاقا. ازاي ان انا اقدر اوصل لشكل ناتشورال طبيعي من كميه الشعر اللي انا اخدتها من المنطقه الممحى. فبشوف الفرحه في عينيهم باينه قوي بعد ما بنقدر نوصل للنتيجه بعد 6 شهور من العمليه، وقد ايه بيفرق الشكل ده في شكله وفي سنه. بيصغر في السن، بيرجع لسنه الطبيعي، بيرجع يستخدم تاني فرشه، بيرجع يستخدم تاني مش بيستخدم كريم على شعره. دي حاجات في حد ذاتها بالنسبه لكتير من الناس دي نعمه عند ناس كتير، في ناس مش حاسه بيها. والله يا دكتور احمد، يعني تقريبا كده من سنتين ده بدأ مشواري مع الزراعه، وكان مشوار مرير جدا وصعب جدا، ومريت فيه بأزمات نفسيه واكتئاب بسبب الرفض المتتالي من الدكاتره واشهر الاطباء في مصر. ما في مركز مشهور في مصر الا ورحته، ما في دكتور يعتبر من الاساتذه في مصر الا ورفضني. بجد كان المشوار صعب جدا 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 نفسيا عليا، وتقريبا من كتر الرفض كنت قفلت باب الزراعه ده لحد ما شفت حاله درجه 7 مماثله لحالتي جدا، وكانت النتيجه مبهره جدا. وسالته: وانت زرعت فين؟ قال لي عند الدكتور احمد ابيل مركز اوركيد هيل.